السلام عليكم. مرحبا بكم في القناة ديالي. انا نسرين. ودونك قررت باش انه نبدا ندير دي فيديو في هذه القناة هذه، دي شوز اللي انا جربتهم، وكنت نقلب شحال هادي على دي فيديو اللي غادي يشرحوهم لي مثلا دي برودوي ما فيهمش هاد لا ماتيير هادي، دي برودوي هكا. فكنت كندير ابحاث ديالي راسي في السوق، فلقيت دي برودوي اللي ممكن نشارك التجربه ديالي فيهم، اللي هما او ميم طون دي برودوي اللي موجودين في السوق المغربيه وموجودين حتى في الدول الاوروبيه الا بغيتو. فهي بيان سور انا هنايا عندي 3 مارك. عندي ايف روشي راه معروفه، عندي غارنيer، وعندي herbal essences. دونك غنبدا بلا غام ديال الترا دو. هاد لا غام هادي اللي هي جديده، اللي هما مخرجينها بلو لي داموند اي سيف داغاف بيو، اللي هما كيقولوا بانه هاد لي برودوي ديال هاد لا غام هادي سو سون دي برودوي اللي هما سون سيليكون. فوايي سون سيليكون، انتما كتشوفوا مكتوبه فيهم سون سيليكون زوم، سون سيليكون اي دوريجين 98% ناتوريل. انا بالنسبه لي برودوي اللي كنشري مثلا لشعري، لانه شعري بوكلي، فكنحاول انني نتفادى لي برودوي اللي فيهم ترو د سيليكون، بزاف ديال المواد اللي هما تقال كيضروا بالشعر، خصوصا الشعر المتموج بوكلي. راه البنات اللي عندهم الشعر بوكلي راه غادي يعرفوني علاش كنهضر. دونك في هاد لاغام هادي انا لقيتها يعني ماشي اون غام اللي هي فريمون واو كتعطي دي ريزولطا، مي اون غام اللي هي في ستوندار. يعني هاد لا لين هادي اللي هي في ستوندار، اللي ممكن انكم تستعملوها يعني اون اتوندون انكم تلقاو حاجه ما احسن، هي في البودجي مزيانه. انا شريت الشامبوان الكبير، راه تقريبا صافي 3 موا بيان بلوس انا شريته، وباقي عندي فيه ما كيبانش، باقي عندي حتى هذا. سي لا ميم شوز، ما فيهش السيليكون، خالي من السيليكون، وكيقولوا بان المواد ديالو اللي هي طبيعيه، وممكن انكم تشوفوا هنا في المكونات ديالو باش تاكدوا. طبعا هذاك الاس ال اس صوديوم لوريت سولفات انا ماشي معاه وماشي ضده، حيت هو ما مزيانش الا كان عندكم كولوراسيون في الشعر، ما كولوراسيون هي ان بو وايلد، يعني واحد لا كولوراسيون بو في لي دوغري روج، دي دوغري كوم سا. دونك هذا لو شامبون ديال لا غام بيو دو الترا دو. ديجا لو شامبون عندي واحد، حيت انا جو في با بوكو دو شامبون، انا جو بريفير نغسل بلابري شامبون، بالبلسم هو اللي كنغسل به. داكشي علاش عندي هنايا 3 ديال القراعي، هادو ديجا راهم خاويين، هادو خاويين ان بتيس خاويين هادو، وهذا بقي يلاه شريتو دابا. مرات مثلا غير فاش كتكون عندي ندوش في السيمانه ولا شي حاجه، فما كنبغيش نعاود نغسل شعري بلا شامبون، سي ان بو ترو اغريسيف للشعر، سورتو اللي عنده الشعر ناشف. انا جو بريفير با. هنا كاين لو ماسك، لو ماسك جيم بيان با مال، il hydrate. انا لا سول شوز اللي غادي نعقب على هاد لاكام هادي هي لودور، الريحه. ما عرفتش علاش واحد الريحه ان بو ديزاغريابل كتبقى في الشعر ملي كنستعمل با لي برودوي في الدوش، مي كنستعمل هذا سي اون كريم ليجير سوا سون رانساج. هاد لا كريم هادي كيكون فيها واحد الريحه ان بو با ترو بون، ولكن سينون elle pénètre facilement كتدخل دغيا في لي شوفو، elle hydrate les cheveux et j'aime bien. مي ما تكتروش بزاف لانه كتخلي واحد ليفي اللي هو كيبقى يتلصق، ان effet collant ان effet gel. Donc ça c'était pour la gamme ultra doux on les d'amandes nourrissant. Donc غادي ندوزو الهيربال اسنسز. herbal essences اللي هي ولات معروفه بزاف دابا، واللي بزاف الناس ولاو كيستعملوها، حتى هي خديت من عندهم انايا
سموث جولدن مورينغا اويل بزيت المورينغا. وهنا كيقولوا بانها كذلك سون سيليكون با دو كولورون غلوتين، يعني بوغ او واحد لا ديسكريبسيون ديال فيغان فيجيتاريان، يعني دي برودوي اللي هما فيجيتاريان. فيها تري ريش اون انتي اوكسيدون. هاد شامبوان جيم بيان، سا جيم بيان. هاد لو شامبوان ما كيخليش الشعر ناشف من بعد ما كتغسلو، خصوصا انا كنت دايره شعري صبغتو وكان ناشف، وهذا ما كينشفش الشعر. هذا aussi il est pas mal. donc هذا سي لابري شامبوان ديالو. لابري شامبوان كومون فا aussi اللي مكتوب 0% مي كولورون اي غلوتين. الا كتقلبوا هنا غتقلبوا في المكونات غادي تبان لكم ديميتيكون. ديميتيكون هذه هو الانديس ديال لو سيليكون. دونك هذا جو ليتيليز مي افيك موديراسيون، ما كنكثرش فيه. يعني في حالتي ما عنديش فريمون حل سالات ليا المواد كلشي اللي كنستعمل، فانا كندوز نستعمل هاد لا غام il n'est pas mal. ولكن هادو بور لي شوفو اللي هما سيش. الا بغيتو بور لي شوفو اللي هما ميدمين دهنيين، هذا مزيان. هذا جربته كي نشف شعر، مي كينشف مي فريمون. الوغ لا غام اي لا ديرنيير اللي عندنا هي ايف روشي. هاد ايف روشي هادي جي بيان ايمي لابري شامبوان كونديشنر. لابري شامبوان il est pas mal. مكتوب هنا انه بالويل دو الجوجوبا. الويل دو الجوجوبا من بين الزيوت الممتازه اللي لا بينيتراسيون ديالتها كتكون دغيا، لانه لي موليكول ديالها ils sont très petits دغيا كيتابسورباو باغ لا فيبر كابيلير. عندكم هنا sans silicone, sans colorant, sans parabène. Ça c'est parmi les meilleurs que j'ai utilisé. Je vais pas dire le best, ماشي شي حاجه اللي vraiment du top parce qu'il y en a bien plusieurs qui sont vraiment plus top que ça, mais ça reste l'une des gammes que ça me sauve quand je trouve rien. Et j'ai pris aussi le masque ديالها. le shampoing je l'ai pris aussi mais ما بقاتليش القرعه لحتها. لو ماسك كما كتشوفوا درت فيه هاد لي كوطون باد، غسلته مزيان درت فيه لي كوطون باد. ماسك cheveux ultra réparateur, c'est la même chose, sans silicone, sans parabène. Ici c'est bon, sans silicone, sans colorant, sans parabène. j'ai bien ces deux. هاد لي غام هادو اللي قلت لكم دابا ce sont des gammes pour moi personnellement c'est pour sauver. يعني ملي ما كيكونش عندكم ان اوتر شوا ولا كتكونوا في شي بلاصه اللي ما لقيتوش، يعني ما لقيتوش منين غادي تجيبوا مثلا المواد الاخرين نتوما مولفين بهم، فهادو جو بونس غادي تلقاوهم بارتو في المغرب، في لوروب، في الامريك. خلاص غادي تلقاو بليزيور كاملين ما عمركم ما عرفتوهم، مي هادو سي بور سوفي. يعني لو بري ديالهم il n'est pas mal و لا كاليتي il n'est pas mal. دونك هادشي اللي كان pour aujourd'hui. ان شاء الله غادي نرجع لكم بدي برودوي اخرين اللي انا جربتهم واللي هما يعني فادوني في حياتي اليوميه مثلا اللي ما كنلقاش. و جيسبر بلي هذا الفيديو غادي يعجبكم. اي على بروشين.